انا كبيرة من مراكش، من الشويطر بالضبط، وساكنه في اكادير في الدشيره. فين ساكنه؟ فين تنعيش دابا؟ انا ما خليت حتى حاجه. انا اصلا كنت خدامه هنا في السوق، تنغسل الماعن لواحد السيد في واحد triporteur بحال هكا كما شفتي دابا. من بعد درت واحد المحل، درت فيه الخبز، ما تيسرت ليش قضيه. درت القزبور النوبة الاولى، من بعد درت البنان. صافي، منين غلات الوقت شويه، راك الشيء كاين، الاسعار طلعت تبارك الله وداك الشيء، رجعت درت القزبور لانه تيتقام رخيص شوية والحمد لله. علاش اختاريت باش ندير كروسه؟ لان جربت ال ménage، جربت الخدمة عند الناس، لقيت انا هكذا انا حره ديال راسي، فهمتي؟ هكا انا مرتاحة بخير وعلى خير، ما تتحكم فيا حتى شي واحد، لان الخدمة في الديور ولا ال ménage فيه تكرفيس وما يقدروش ديك التماره تضرب عليهم. اللهم كنت نخدم حره ديال راسي، فهمتي؟ ومرتاحه فيها الحمد لله. انا هاد الخدمة اللي تدير انا فرحانة بها ومرتاحه فيها الحمد لله. انا تنفيق دابا مع الفجر، فهمتي؟ تنجي في ديك الوقيته، تنمشي من لهنايا، تنستف السلعة ديالي في كروسه وداك الشيء، تنخدم حتى مورا الظهر، عاد تنجي عاوتاني حتى العشيه، ترتاح شوية وفي العشية عاوتاني تنخرج نكمل، وهي غادا هكاك الحمد لله. انا الصعوبات اللي عندي هي فاش نفيق بكري مع الفجر، فهمتي؟ وتنجيب الكروسه هذه كاع اللي تلقى فيها، ولكن ماشي مشكل، اللهم لك الحمد، الحمد لله. ماشي شي حاجة اللي انا باغا نخدم. القناعه، شتي هادشي هذا القناعة صافي، وانا عارفه كيفاش غادي نسير راسي، فهمتي؟ المهم الحمد لله انا غادا مع الوقت نسير مع كما هي. كاين الغلا الحمد لله، ولكن ما يمكنش البديل. انا غادا دقه دقه، مثلا غادا على قد المستطاع ديالي، يعني شي حاجة فوق الجهد ديالي ولا شي حاجة فوق سميتو، لا، انا غادا على قد المستطاع ديالي والحمد لله. انا بعدا تنهضر هكا كلشي، راه خصك تشوف الناس مساكن اللي عليهم صمت، اللي ما عندهمش حتى ما ياكلوا، فهمتي؟ يعني تقول الحمد لله ولا نصور غير اللي صورت، عندي الحمد لله ما ناكل وعندي ما نصرف على راسي. اما كاين مساكن الناس اللي الله يحسن العوان ما عندهمش درهم في جيبهم الحمد لله. فاش ما حطيتي راسك غادي تلقاه، ما كاينش شي حاجة سهلة وما كاينش حاجة صعيبه، فهمتيني؟ ما فاش ما درتي راسك غادي تلقى. انا الحمد لله تنجي نتقدى، تيحترموني، تنحترم راسي، اللهم لك الحمد. ما عمر زعما شي واحد كسل عليا ولا قال لي شي حاجة خايبة لا تقلقني ولا لا، اللهم لك الحمد. لا عاد جيت تخدم تفرض الوجود ديالها في الاول، تثق في راسها، دير بالها انا باغا تخدم، راه كلشي بالعكس الناس يتعاونوا، شي ناس تيتعاونوا معاك، تيقول لك مزيان ملي بغيت تخدمي حنا بغينا نتعاونوا معاك. ما داكشي ديال التحرش ولا هادي كاين، ماشي ما كاينش، ما نكرش، ما كاينش حاجة بسيطه. ما انا جيت بغيت نخدم ماشي، فهمتيني؟ وهاد الحياة باش نقول لك واحد القضيه، شتي الخدمة في اي بلاصة تتبغي واحد يثق في راسو ويصغر راسو شوية ويدير شي. الحياة فيها تنازلات، ماشي على حساب كرامته ولا شي حاجه، ولكن الحياة فيها تنازلات. خاصو الا بغى يعيش يصغر راسو شوية ويمشي جنب الحيط، يبعد من المشاكل، من الصداع. الا بغيتي تعيش يعني بركة عليك غير انك تتفكر في هذا الغلا وفي هذا الشيء اللي كاين، ما تزيدش، فهمتيني؟ خاص واحد يصغر شوية راسو والحمد لله. والله الا الناس والناس ديال اكادير بعدا، انا ما نساش خير ديال الناس ديال اكادير، والله اخويا ما نساش خير ديالهم والله. انت شتي ابسط حاجه، انت شتي معايا انا الناس كيفاش يتعاملوا معايا، والله زعما الحمد لله، وتيخليني نحط حداهم زعما الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا ما نساش خير ديال الله وديال الناس ديال اكادير. لا، الخير موجود الحمد لله، الخير موجود اللهم لك الحمد والله. كي ما تنساش راه تيجي من برا، من غير اكادير هنا، راه تيجي عاوتاني من بلايص اخرى، تيجي من سطات، تيجي من الدار البيضاء، تيجي بزاف ديال الحوايج، فهمتيني؟ انا هادشي هنا فين تيتزرع في القزبور في سميتو ما عرفتش بالضبط، انا في اكادير فينا بلاصة فين تيكون، فهمتي؟ انا تيجي نتقدم ما تنسولش صراحة الله منين جاي ولا منين ما جاي، عارفه انا كاين البروج، كاين شي حوايج هنايا، ولكن انا عرفت كاين السلعة ديال برا تمشي من برا، كلشي موجود. كاين الحاجة تدخل قلت لك من برا ماشي كاع سميتو، كلشي موجود تبارك الله. انا عاوتاني فاش نقول لك واحد الحاجه، انا تنركز في هذاك الشيء اللي تندي انايا، فهمتي؟ هو اللي تنركز فيه. الناس دابا بزاف انا تيسولوني على سبانيغ بحال تخالط ديال اتاي، فهمتي؟ دابا بدا تيبرد الحال، الناس يبغوا البقوله، تيبغوا الترجله، فهمتي؟ اما الخير الحمد لله كلشي موجود اللهم لك الحمد. انا بعدا تنهضر على راسي اللهم لك الحمد. شوف اخويا باش نقول لك واحد الحاجه، شي واحد ما تيفيق بخير وعلى خير بصحته ياك، راه اللهم لك الحمد. انا شوف، انا تنشوف الجانب الايجابي، ما تنشوف السلبي، هذه ناقصه ولا هذه لا. انت نفيق الحمد لله بخير وعلى خير، واقفة على رجلي اللهم لك الحمد. كاين ناس مساكن الله يحسن العوان اللي ما تيشوفوش وما تيتمشاوش. انا تنشوف النعمة اللي عطاني الله، اللهم لك الحمد. كاينين الناس مساكن تيعانيو وصامت بزاف بزاف، ولكن الحمد لله انا تنجي تلقى كلشي موجود الحمد لله والشكر لله. انا شنو اللي خلاني هكذا؟ انا خدمت كما قلت لك في الديور، تعلمت. الحياة راه مدرسه، تتعلم منها. تعلمت بزاف ديال الحوايج، فهمتي؟ صافي، يعني اللهم انا هكذا، انا مرتاحة هكذا بوحدي. كما قلت لك، راني خدمت في ال ménage، خدمت في الديور صغيرة كاع، بزاف كلشي. هذاك الشيء تيقويك، داك التماره تدوز عليك، داك التكرفيس ديال الناس هو اللي تيخليك تولي قوي، فهمتي؟ صافي، وخدمت هكذا، وهادشي ديال الرجال عادي، بالعكس كلشي تيحترمني، كلشي تيقدرني، اللهم لك الحمد. وانا شنو اللي سهل عليا هادشي؟ انا كنت خدامه، قلت لك، هنا تنغسل الماعن لواحد السيد، يعني ما جاتني نهار عند نتقدى الناس يعرفوني، كنت نجيب لهم اتاي، كنت، فهمتي، جاتني عاديه، الحمد لله. هي في الاول فاش درت الكروسه، اول مرة النهار الاول جاتني حشامت، وهذه واحد 3 ايام صافي وانا وليت نخرج عادي، واللهم لك الحمد. عندي الافكار ان شاء الله، الله يجيب الرزق، كاين الافكار، عندي افكار ان شاء الله من هنا قدام ان شاء الله نطور المشروع ديالي والحمد لله. المهم انا هادشي بغيت نشجع العيالات باش يخدموا، فهمتي؟ الخدمة راه ماشي عيب، ولو الله يحسن العوان راه كاينين شي ناس يخدموا شي خدمة فين تبان. هادشي ديالي تيفيقوا مساكن في 4 الصباح ديال الوزينات في الجبال، وتحية للعيالات ديال الجبال اللي مساكن تيعيشوا في الثلج، زعما العيالات المغربيات الله يعطيهم الصحه، الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا تنشجع كاع العيالات يخدموا، راه الخدمة ماشي عيب، ماشي عيب ان تتعاون مع راجلها، الله يحسن العوان، كاين الوليدات كاين، ماشي عيب داكشي. شتي واحد القضية نقولها لك، شي واحد النعمة عندنا هنا في المغرب بعدا، النعمة ديال الامن والامان، الحمد لله، كلشي موفر، الحمد لله، الله يجيب غير الرزق. كاينه الازمه، الله يحسن العوان، كاين، ولكن زعما السلعة ولا الخضرة كلشي مأمن، الحمد لله، اللهم لك الحمد. شوف نقول لك واحد الحاجه، باش تكون خدام خاصك دير في بالك القناعة وتثق في راسك، ياك؟ ثق في راسك بان غادي نوض غادي نخدم بخير وعلى خير، كاين كلشي خير موجود. ما تفكرش بان السلعة غالية ولا ما كاين ما يدار ولا هذاك الشيء تيمرض في الراس، فهمتيني؟ اما الحمد لله انا متفائلة خير، متفائلة خير بزاف. تنجي تنقول نتوكل على سيدي ربي، تنجي الحمد لله خير موجود، راك شتي تبارك الله. وهنا مساكن كاع تينقصوا لي شويه، تيقول انت ملي بغيت تخدمي بدراعك ومرا حنا نتعاونوا معاك، راك شتي كلشي بعين، اللهم لك الحمد. لا تبارك الله السوق موفر فيه كلشي اللي بغيتها كاينه هنايا. غير انا باش نجيك صراحه، انا داكشي اللي تنتقدا هو اللي تنعرف باش شنو تيمشي وشنو ما تيمشيش. ما نكذبش عليك، انا ما بالضبط يعني انا عارفه هادشي ديال الربيع، وكنت نتقدى البنان اصلا قبل، يعني الحمد لله فيه الخير موجود، كلشي موجود في السوق ديال انزكان، اللهم لك الحمد. يعني كل ما كانش هكا تبارك الله ما عنديش يكون اكبر سوق في المغرب تقريبا. انا دابا لحد الساعة انا قادرة نخدم، انا غادي نتقاتل مع الوقت. انا تنطلب من المغاربة ويشجعوني، يدعموا لي القناة ديالي في اليوتيوب. القناة ديالي سميتها كبيرة مولات البنان، لان انا كنت ندير البنان هنايا قبل، فهمتي؟ هذه هي الحاجة اللي تنطلب انا من المغاربه. وبغيت نشكر الناس اللي تيشجعوني من المغرب وخارج المغرب على التعليقات الزوينين اللي تيكتبوا لي، ولكن ما تنجاوبش حيت انا باقا. والله الا بغيت نقول لهم الله يرحم لهم الوالدين، دوك التعليقات انا تيزيدوا لي قدام وتيعطيوني واحد الطاقه، الله يسهل عليهم. شكرا بزاف.